Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Nobody gonna do fuck. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، مقطع من جديد إن شاء الله. هذا المقطع راح يكون عن كيف تجيب سيارة بتاعة القبور أو بتاعة الأموات بطريقة سهلة جدا جدا جدا. فقبل ما نبدأ يا شباب أتمنى تعطينا زر like وتفعل الجرس، لأنه حصير أعمل كتير بثات عن جليتشات، وتشترك في القناة. ودائما يا شباب أتمنى تحت راح تلاقوا رابط قناة جيمر بلاد. نحاول نوصل يا شباب إن شاء الله جيش مومو قبل هذا الشهر 3000 مشترك إن شاء الله. فطبعا يا شباب عشان تجيب هاي السيارة، عفوا مثل ما شايفين أنا عندي إياها أنا وهاي، أنا وعمر. طبعا يا شباب عشان تجيبها طريقة مرة سهلة، أول شيء تحط ID ك تحت، مثال حط تقريبا يلا قول 50 واحد تحت حط ID أو شيء، عرفت يا شباب؟ إذا حط حختار يا 10 يا 5 يا 25، من 10 ل 25 وأضيفهم وأعمل معهم glitch، لأنه ال glitch مرة مرة سهل، عرفت يا شباب؟ أول شيء يا شباب لما مثال يلا مثال قول مثال عمر مشترك، حلو يا شباب، أو يلا جورج مشترك، هذا اللي لابس أحمر شباب هو مشترك، تمام؟ بيركب معي سيارة، اركب يا جورج، استنى، اركب يا جورج معي، تعال قرب. مثال حطوا انت اللي عم تتفرج على اليوتيوب، اللي عم تتفرج على الفيديو، اعتبر انت عم تسوي معي ال glitch، هو ما عليه ايه غير يركب معي، تمام يا شباب؟ اللي هو انت مثال، ونيجي في session خاص عشان نسويه برايح وكل شيء. بعدين نمشي في هذا الطريق مثل ما شايفين، انتوا تيجوا معي وما عليكم، نمشي في هذا الطريق يا شباب، وبعدين ندخل في هنا كنيسة بتاعت الأموات. فلما ندخل عند طبعا هنا تقريبا، هنا ادخل يا شباب، ايوه هنا طبعا يا شباب مثل ما شايفين نزلت، نزلت يعني اتسخت مش عارف كيف. انزل يا جورج، انزل انزل، خدها يا جورج، مبروك عليك. وهنا يا شباب كمان اتسخت فجأة، اتسخت هنا واحدة يا شباب، والله انه مش جايبين يا شباب، اتسخت اتسخت شباب وتبيعها. فيك يبيعها كمان، فيك ولا يا شباب. حطوا ايديكم تحت قبل ما تقفل glitch، عشان والله سيارة نادرة، بتقول لاصحابكم فيك تجيبوها، اذا بتجيبوها وكده يعني والله فيها الابر. شوفها، شوف يا شباب، والله فكرة عن الافلام وفكرة عن الاشياء دي. طب okay يا شباب، كمان حبيت نتكلم عن خطة بسرعة هيك يعني ماشي، انه حنعمل crew، قناتي وقناة جيمر بلاد crew، انه نصير نضم مشتركين ومشتركين جيمر بلاد، مشتركين مع بعض، عشان لما نصور فيديوهات نكون مشتركين كلنا موجودين مع بعض. okay شباب، وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى تعطينا زر like وتشترك في القناة، ورح تلاقي رابط قناة جيمر بلاد في الوصف، ولا تنسى تعطينا رأيك عشان ال crew. ويلا مع السلامة، لا تنسون ال like وتفعيل الجرس، ومع السلامة، مع السلامة شباب.